أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وما تأتيهم من آية من آيات
ربهم إلا كانوا عنها معرضين صدق الله العظيم.